رسالة من أهالي حلب للرئيس بشار، بنقول له نحن بنرفض التدخل، نحن بنرفض التدخل الصيني والروسي. بنقول له حرام عليك ترفع علم روسيا والصين بسماء حلب، هاي ساحة سعد الله، هاي ساحة سعد الله اللي شبيحتك. خلونا ننزل غصب عنا، وبقول لك قريبا قريبا رح تنتلى هالساحة وتتعبى بالناس المتظاهرين ضدك. حلب 29/11/2011.